السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوة والأخوات، مرحبا بكم في فيديو جديد من هذا المنبر. قبل ما نبدا الفيديو نعرفوا التفاصيل ديالو. من هذا المنبر أعلن التضامن ديالي التام مع اللي كتقولوا عليه نتوما بوكريشه، هذاك السيد الرجال، هذاك السيد الرجال الاخوان، لانه اول حاجة حنا ما نشوفوش السلبيات ديالو، غادي نمشيو غير الايجابيات. السلبيات صراحة الاخوان قلبت بزاف في اليوتيوب ما بانش لي السلبيات ديالو، وانا كنوعدكم هذا المنبر الا كانت شي حاجة فيها سلبية رانا غادي نقلب الفيستا كما تيقولوا، وغادي نفرقع الرمانه. هذا الفيديو الاخوان غادي نشوفوا كيفاش حتى تعتقل المدعو بوكريشه، اللي صراحة الله الاخوان انا مازال حتى الان ما شفتش شي فيديوهات عليه، ما عنديش شي فكرة عليه بتاتا، ولكن اللي بان لي ان بزاف ديال القنوات في اليوتيوب يعني غادن في الصف الضد ديالو، غادن ضد التيار كما تنقولوا حنايا. وكان ما كاين الله يعطيك صحيحتك، ما كاين عا بوكريشه دار، بوكريشه فعل، بوكريشه مشى، مال بوكريشه مسكين، هذاك pauvre بحالنا بحالو، ولد الشعب هذاك، يعني حاول انه يغير حياته، وبالفعل مشى ملي يعني تفارق مع الزوجة الاولى اللي سميتها جوهره، يعني سميرة، احنا كنعرفوها حتى هي بنت الناس وبنت الشعب وختنا هذيك سميرة، حتى حنا راه واحد الوقت درنا عليها فيديوهات وتضامنا معاها وعلنا التضامن ديالنا معاها. ولكن اليوم الاخوان نعلن التضامن ديالنا التام مع بوكريشه، اللي ان شاء الله في الفيديوهات الجاي غنعرفوا السمية ديالو شكون هو وعلاش دخل اليوتيوب. اول حاجة الاخوان، بوكريشه ولد الشعب، كيبقى انسان عادي لا حول ولا قوة له، يعني بحالنا بحالو، يعني دبر على قناة ديال اليوتيوب طلعها، بدا كيجيب les vues، بدا كيطلع في الترند ديال المغرب، ولات كتدخل العاقه. هنا فين كاين المشكل، هنا فين كاين المشكل الاخوان. يعني اي واحد لا لاحظتوا معايا يعني كان داير ال buzz او لا تشهر في واحد الظرفية، او الناس ولاو كيعرفوه في واحد الظرفية ودار ال buzz في المغرب، يعني كتم يعني المشاكل ديالو عاد كتبان. بوكريشه الاخوان نهار اللي تشهر في اليوتيوب والناس عرفوه والناس مشاو معاه في المحتوى ديالو، بداو كيديروا like وبيبارطاجيو، هذاك راه كان ولد الشعب الاخوان، كان باغي يدبر على راسو من اليوتيوب. وبالفعل راه شحال من مرة شفتوا الفيديوهات القدام ديالو، اول كتيقول لهم حنا راه باغيين نصوروا طريف ديال الخبز وباش نعيشوا مع وليداتنا، حكم انه كان خدام شي خدمة وما بقاش فيها حسب العلم ديالي، عنده طوموبيل خصو مصاريف بزاف ديال الحوايج. ولكن الاخوان صراحة الله هو ذكي، ذكي بزاف، دار قناة ديال اليوتيوب مع الزوجة الثانية، لأن الزوجة الأولى كما كتشوفوا راها طلقات منه حسب المصدر اللي عندي أنا، مازال ما قريتش بزاف على شنو واقع ليهم. غادي نوعدكم الإخوان غادي نقرا مزيان شنو واقع وغادي نجيو غنفرقع الرمان هنا. من هذا المنبر كنعاودوا نقولوها، تم الاعتقال ديالو البارح على ما كيبان لي على الخلفية ديال الزوجة الاولى. من هذا المنبر الاخوان كنعاودوا نقولوها ونعاودوا نقولوها، نعلن التضامن ديالنا التام مع بوكريشه، وكيبقى هذاك السيد الرجال، وهذاك السيد يعني ما دارش شي حاجة خايبة. واش هو كريسه؟ واش هو دار شي حاجة خايبة؟ على ما كيبان لي انا مازال ما بحثتش مزيان، انا كنقول لكم وكنوعدكم الا بحثت مزيان وبان لي فيه العيب غادي نقلب 6-9 باش نكونوا واقعيين. نحن مع الحق، مع الحق، والحق يعلى ولا يعلى عليه. كنتمنى الفيديو انكم تبارطاجيوه. السبب الاعتقال ديالو على ما كيبان لي هو الزوجة الاولى. كنوعدكم بفيديوهات جداد غادي نفرقعوا الرمانه هنايا. ديروا like، بارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم، نتلاقاو في فيديوهات جداد.